مزيوم مزرابو نبعلو حسرتي قاعد أنا لا بحق نقولكم مزيوم كثير خارو نبعلو حسرتي لذي أي كاب فلتت أي كاب حلنا أي كاب سبعة ونت أي كاب دمتيوت تبعي دمتيوت مجن تتصاينا كابتا ها كابتا جب مجن تتصاينا هلا عبا جبلا يا جماعة وتصابلي وصغلنا سبحان الله نتيان تاج مش فناي كابقلا انت وانت ها كابقلا انت مش فناي كانت بس أنا حوي أم حرنيا تمار نسبة الهوسيس ليش يجيب لك أبو تخلى أم حرنيا أنا تندش نشنا غير ال واي دين أول سو براب والله يزود زي بتعمل يسمعك أنتو بقدر يسمع أنا كمزي أنا تدريني جلس مسخم تراحي مجمع رأسي أبتنا أم حرنيا هذول هو بعد زيز بلا كان سوق يدي مكان ستاندارو زحلو وي درجة خانت راي تدريني حجي ساوس مالس مجمع بقوت رايو كلاي كاني عقم زلو سبزوالر مولو أفلط زلو أبزي تاني مثلي كذا أبزيناتنا عالم أجي فلالين يوم تلفلي فلالين دي أجي أبتنا كريستيان كذا تقول لغي زيلهم بقى عفهم ذهبوا صلي بقى بتصلي إسلام الناس اللي تمولوا بنت زبحلو جروبالو لا إله إلا الله نحجون قرآن كاتسيلهم نيرهم صلي إسلام الناس زلهم فولي زبالو بنت زبحلو جروبالو أجي أبسيام كفلت الناس أزخونو بتصلي تماليهم نتصلي منفس حزهم بقى زلن كزاربو حسوز وعلى سبات له أبتنا إسلامنا جزا ختمة والله أتليست كالي تترفه سنة سرعة اللوم أدب اللوم وسنة يحلفون يوم ترى هذه بفلا ماسي أبتي أبزيناتنا ونبزوحات ما مهارنا له دبيت زقبرو له من على حداش تكون أبزيناي ناتنا إتراوي عن عالم جينا له بزوحات له دبيت زقبرو عندي أبيدهم زمسلو مسابات له عندي ذات إذا كاير مالك ترى ስለዚህ ምስ ግዜ ክትርእዮም እኺ ሕማቃት ሰባት ኣለዉ ክትፃርፉ ዝውዕሉ ክናኣሱ ክሕሱ ክልኽብቱ ኣነ ማለት ሓቂ ዘረባ ሞባይልካ ከብከሉ ሲ ክትጥንቀቕ ኣለካ ዝብል ኣተሓሳስባ ኣለኒ ሓታ ስእቲ እትሪኦ ነገር ሲ ምሻሎ ንምንታይ ዕላማ ሒዝካ ኣለካ እታ ሞባይል ንመን ኢኻ ፈሎ ትገብሮ ንመን ኢኻ ትጥቀሞ ንመን ኢኻ ትኽተል ምሻሎ ከም ክሰክትሪ ኣለካ ከምዚ ምሻሎ حتى دوم تلات كاب جزاك خمانيس كم ناي كريستيان سجاه تبلع سدس هاي بلا كام شلو زي موبايل تحس كاسي أنا حدا كريستيان كم فولو كبلس نتايخا مخا وقت كسب تايخا تكسب تربع علمي قرآن ترى خاسي هذا لو بفلا إذا راح أفتيس يعني مسلم حاوخات وقبر زولات حساس زم أرثوذكس وجناسي أنا بس كل جزء زارب أنا أي وقص مني مالاتو قال كاب امنه وتيوم الزنا بين تعالم زاتو كله نجين اتهم أرثوذكس زبحالو بتعمل سنة سرعة زلهم ريسبكت زلهم هايمانوتهم حلهم هايمانوتنا يكاله حلهم زغور أرثوذكس إذا بنت زبحالو لو فعلوا الزغور فعلوا هو أنا بنت أحجي أنت لمسلك كل فكر أمبري منفس ولا قرار تردي خاني منفس ينظام حجة منفس كابنت أو تعصب كم جن جرام يمزقطروه كم زي سب أونا زي بالمشاركة ها ولا حجة تزارب كل خاص خاطب وحسب لا تزارب كل خاطر حسابات كذا يكونوا جسمعوا بقى بحماء منفس يوم خسائز جبر خسيلهم خسلو زلو يوم روما يكفتواني متردي خاني بخسامعوا مالتي سبحان الله يا تايم مفلجنا منفس لنا إلى ما أبيان الإسلام حجي كلنا ناتو بارت لو تردي خاني إسخا مسلم كين كاك مسلم يمت أنت تزاربوا نجر ملحسك تنقع لك تردي خاني ملحس أزياسي ملحس هلسلستي حقي عزم سبيع جنتوج جن أما الحس كاسي زلط إنكاسي بتعمي رسل ولنا نجر تفضلهم حقي ملحس زفا بدت النجر حزة كوازل كاملة بسوس لأن الرداء حجي نحنا مسلمين تتصرف خاني كندي عينت كسحيز الكيمات مع قاسي زنبينو صرفس تتصرف سين من تاخم تتصرف نحرك كافر كاتبو من ميزان لك تردي خاني كبرت أنا جالس زي عصري أخيراتني اللي أخسجني علل
እዚሲ ኣብሽር ብዙኾነ እንታይ ክብለኩም ኢለ መልሓስካ መጥንቃቕ እትቦ ነገር ከኣኒ በቃ ትመልእኽትሲ ምስመን ኢሞሽናል ካ ክትከውን የብልካ ሓቲትካ ኣብቲ ክትዓብቲ ትገብሮ ነገራሲ ብዙሕ ኮመንት ክመፀካ ክእል ፀርፊ ዓፅምኻ ዝውግእ ዘረባ ፀርፊ ኣሎ ገለ ኣሎ እሱስ መጀመርያ ፓርት ይኽእሎ ድየ ትረዲእኻኒ ውሽጣዊ ክስታይ ክህልወካ ኣለዎ እንታይ ምክንያት ከምዚ ምሻ ኣሎ ክትብል ኣለካ ትውሽጥኻሲ ክትፃወር ኣለካ ኣፍልጦ ክህልወካ ክእል ብዙሕ ቁርኣን ሓፊዝካ ክትከውን ትኽእል ኩሉ ክትብል ትኽእል ከባድ ነገር ግን ስምዒትካ ምቁፅፃር እያ ስለዚ ክቡኻ ክትወሃብ ከለካ ምስኦም ሓሳባት መጀመርያ ከም ዝበሎ መንሽሙ ከም ሆሲ ሕጂሲ በቃ እስኻሲ በቃ ክሳይ ክከውን ኣለካ ኖርማል ክከውን ኣለካ ዝብል ኣተሓሳስባ ኣለና ማለት እዩ ብዙሕ ክሳይሎ እንዲ ብዙሕ ነገራት ኮመንት ገለስ ኣብ ታሕቲ እስካ እንዳተዛረብካ ዝብኦ ነገር ኣሎ እንዲ እሱሲ ፃውሮ ኣለካ ንምባል ዓቕልሲ ከባድ እያ መልሓስካ ከባድ እያ ነዚአንስ ክንክእለን ኣለና ይብል ኣነ ከም ሓፍትኩም መጠን يلهم مسلني شكرا اللهم سمعنا لهم يا شكرا جزاك الله خير 100 بل يا ايش مرحبا دمتي متي هذا تحسابي استرديكم تكون سوق لكم كلاتكم